القصيدة يقول: أمحلت ديرتنا ومحل أشواقنا، أمحلت ديرتنا ومحل أشواقنا، وهورنا تفطر وهاجر غاقنا. الله. يقول هور بس فوق الشباشة يحط حمام، وديرة بيها النسا تحكمها الزلام، وجوه ناس الخيرة تسفر بالظلام، وما يتيهنا اللي يجوع وضاقنا. والصريفة من البخت شارة وضريح، صغيرنا وشايبنا ينطق بالصحيح. الله. أعصابته من القلب الطيب الجريح، وابد ما خف على منكر ساقنا. يقولوا ذاك صوت القنبرة بطرت الشفاق، وما يشطنا لسان ما يحتضن راق. كنا نسمع بالقصص واحد باقي يتوب بس يلهم ملحنا الباقنا. الله. وخبزة الطابق محرش على الجمر، تاكل ومنتج القوصرة التمر. وذيك فرقاعة مرقنا بدهنا حر، الله. مستوينا شطيبته وحراقنا. يقول ثيابنا البازة تقص خشم البرد، ونكض بالنوشة زراقي وسرند. وكان ذا بيناتنا خالي يرد، جسم حق نجسم له من مشناقنا. الله الله. والسميك نصيده مرات بشبك، ومونة القطانة بالفالة دج. ليلنا فتش بالسما وبالقاع فتش، ونسى ما عدنا اللي يضيج اخلاقنا. الله. ونشلع ونشتل وعن برنا يهيل، ما حسبنا حساب حصة ولا وكيل. الله. يا حلات المنتدق يا وانت ميل، وكنا نحو من الصير مسواقنا. الله. ترد لم بيتك مسك والزعفران، من الفجر تلقاها نبعة خيزران، وبين ابونا وامنا نشعر بالامان، من يضيع من الغرب مشراقنا. الله. يقول زعتر ومضغ طفلنا شقد شرب، وامه تنسل يمه حنه ومحلب. شايف البطنج اذا بي سودة حب، ينوصف حتى الدموع فراقنا. الله. وكان ما يقمز بوجهه لفرخ، وصدق ما سوينا من زرزور رخ. ولو بطرف الطايفة بنادم صرخ، نفزع أسرع من سراق اتفاقنا. الله. وكنا نرجف لمن نجبل على المضيف، مدرسة تخرج فقط بس الشريف. القرية كانت عايلة من قلب النظيف، الغيرة كانت حرز فوق أعناقنا. وكان إذا واحد طرش لو وقت فات، عين جارة على أهله ناطورة تبات. شلون ذيك أيامنا وذيك الصفات، ترد واحنا تسودت أوراقنا. الله. قبل شيخة ستر هسه شيوخ كون، وفرق ثوب الكودر على البنطرون. الله. ناس عمي عيونها مفتش العيون، ناس عمي قلوبها مفتش العيون. مفتش العيون، نمشي بس ما ندري ياهو لساقنا. النخوة صارت للبعض ما لغرض، الجسد صاحب روح الناس المرض. كل شي من صنع عمنا هالوقت انقرض، وقمنا من شفها نحن الاطراق. الله. الله يحفظك. الله.